السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي كلكم تكونوا على خير او بخير وفي اتم الصحة والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الفيديو جديد. كيف ما كتعرفوا، حنا على ابواب ديال العيد ديال الاضحى، وغادي نديوكم معنا في واحد الجولة باش نتعرفوا على الاثمنه ديال الحولي ديال العيد بشحال دايره. قلت علاش لا المتتبعين ديالي وبغيو يعرفوا الاثمنه فين واصله وشنو دايره. كما كنعرفوا راه كاين الغلا، غير الله يكتب السلامة وصافي، يعني كلشي غلا. نتمناو يا ربي هاد البلاصة اللي غنمشيو ليها يروقكم الاثمنه ديالها ويعجبكم الحال. والا عجبكم الحال في هاد البلاصة وبغيتو تقداو منها، مرحبا، على الراس والعين. قولوها ليا في الكومونتيرات، وانا ان شاء الله غنخلي لكم الرقم ديال الهاتف ديال هاد السيد هذا اللي غنمشيو عنده. هاد السيد هذا، هاد البلاصة اللي غنمشيو ليها كيتواجد في النواحي ديال مكناس، بالضبط ال village ديال بودرباله، السبت ديال عين حناش. هاد البلاصة راها معروفه، كتواجد في النواحي ديال مكناس. المهم، اللي بغى شي حاجة مرحبا، غادي تشوفوا الفيديو، واللي عجباتو شي حاجة مرحبا بكم. هاد السيد راه ما نحتاجش نشكرو لكم الصراحه، راه لا ما كاين لا اشهار ولا حتى شي حاجه، ولكن راه واحد السيد الله يعمرها دار، وانا غالبا ديما كنتقدى من عنده. عنده اثمنه واعرة وغزاله وفي المتناول، وهانتم غتشوفوا كل شيء على عينيكم. يلا خليكم مع الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش الا عجبكم الفيديو و يعني ونال الاستحسان ديالكم، عجبتكم الاثمنه وعجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا لنا like وديروا لنا المتابعة والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد فور النزول ديالو. وما تنساوناش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم، راه هما اللي كيحفزونا وكيطلعوا الفيديو وكيخليه يتشاف. ايوا ما نزيد نطول عليكم، مرحبا بكم معنا في الفيديو. اذا كيف ما كتشوفوا، اللهم بارك، هادشي هذا، هاد السلعة راها نقية بزاف وماشي شي حاجة سواقيه. يعني هادشي هذا، هاد الخير تبارك الله راه كيراه يعني في الطبيعه، يعني داكشي في الباديه، ماشي شي حاجة ديال المدينه. وعاد عاوتاني في الليل راهم كيعلفوا، والعلف ماشي السكالين ولا شي حاجة من الطرف، يعني غير الشعير والزرع والذرة الى غير ذلك. يعني راه سلعه على حسابي نقية وديال ماليها، يعني ماشي شي حاجة سواقيه. كيف ما كتشوفوا، هادو كاملين غير الخروفات، لحقاش الصراحة ملي مشينا لقينا هاد السيد راه صراحة معروف والصيت ديالو زوين ويعني وشي حاجة qualité. لقينا الاغلبية ديال الحوالات تباعوا، بقاو تقريبا غير الخروفات والجديان. داكشي علاش كتشوفوني مصوره لكم غير الخروفات. هاد الخروفات اللي كتشوفوا، هذيك الاولانية اللي دازت راها ب 29 وهذه ب 27. راهم يعني الاثمنه الصراحة في المتناول، 29000 ريال او لا 27000 ريال، وراهم تقريبا كاملين نفس الاثمنه. شحال هذاك فاش قطعوا لك؟ 30 30. عللو عللو عللو. اذا كيف ما كتشوفوا، هذا راه الجدي، والجديان الصراحة شي حاجة واعره، كيرعاو غير في الخلا، يعني منهم الغابة غير النبق وداكشي. والثمن ديالو راه من 30 حتى ل 28، يقد يخليه لكم. هادو كاملين تقريبا هاد الجديان، يعني الصراحة ما عندي ما نقول فيهم. هذاك راه هو اللي قربت ليه دابا، راه حتى هو الثمن ديالو كيمشي من 30 حتى ل 29 28، يخليه لكم. هذا ها هو اللي غادي، شفتوه كيفاش داير واعر، 28 29 30 الثمن ديالو. يعني نتوما وشطارتكم غادي تتفاهموا مع السيد، ان شاء الله ما غيكون غير الخير. المهم، بالنسبة للناس اللي تيبغيو يعيدوا بالحولي ديال العيد او بالاضحيه تكون ناشفة من اللدام، انا كنصحكم بالجدي. انا ديما تناخذ صراحة كناخذ جوج، كناخذ شي حاجة خروف اولا خروفه وجدي معاها. والصراحة هاد السلعة هادي راها نقية وبلديه، شحال ديال البلاد، ماشي شي حاجة سواقيه بحال اللي غادي تدخل دابا كيقولوا غتدخل السلعة ديال اسبانيا وداكشي باسل. صراحة هادشي راه بلدي وديال البلاد، كنصحكم به. والثمن كيف ما كتشوفوا راه داك الثمن اللي كان كلشي تيقول لك الحولي غالي الحولي غالي، الصراحة الاثمنه راه في المتناول كيف ما كتشوفوا، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ايوا حسبها شحال تما الخير والبركة وحده. شوفوا هاد الخروفه تبارك الله حتى هي واعرة، الثمن ديالها 27000، اللهم بارك. واش شديتي النمرة اذا لهنا كيكون سالت الفيديو ديالنا وسالت الجولة ديالنا اللي درناها لكم بالنواحي ديال مكناس بودرباله، وبتاريخ 4 يونيو 2023. نتمنى يا ربي يكون الفيديو عجبكم وتكونوا لقيتوا يعني داكشي اللي كتقلبوا عليه، داك الثمن اللي كانوا كيبهضوا، ثمن الاضحية ديال العيد غالي غالي صراحة. كيف ما شفتوا راه الاثمنه في المتناول وكلشي في المتناول، وان شاء الله ما يكون غير الخير. والا عجبتكم هاد البلاصة سيروا تقداو منها، انا حاولت نقرب لكم الصورة. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعمونا وديروا لنا like والاشتراك والمتابعة وال partage مع الاهل والاحباب باش تعم الفائدة وكلشي يستافد. ونخليكم في راحة الله، الى اللقاء، الى فيديو لاحق.